Azul fellawen, bonjour, صباح الخير. نتمنى راكم ملاح, j'espère que vous allez bien, que vous êtes en forme, que le moral est au plafond. J'espère que vous êtes super, super, super en forme aujourd'hui. Voici une autre vidéo de votre frère Ergazi Maziren, toujours celui qui parle, qui essaie de dire la vérité. في الآونة الأخيرة remarquيت باللي يعني déjà أنا قبل ما نبدا في الموضوع تاعي نهضر على يعني الانتخابات، وما نهضرش على الانتخابات، نهضر على الأحداث اللي دارت على الانتخابات، ومنها الفيديو تاع انستينا وتاع خونا DZ Joker. Bon، DZ Joker دار فيديو نهار الخميس على 8، فيديو شابة يعني عجبتني بزاف، هضر فيها على قناة النهار، يعني برد لنا قلبنا، وهو مشكور جدا على تلك الفيديو، الكلام اللي قالو كاع 100% صحيح. وشنو انايا ما بالك des fois ما نتفقش معاه في بعض الاشياء، ولكن في هذاك الفيديو يعني برد لي قلبي، هضر كاع واش كاين، هضر الصح، يعني ما واحد ما كاش كيف يكذب. انستينا la vidéo تاعو تاع راني زعفان، ريح زعفان. انا انستينا ما يعجبنيش مع الاول، bon كنت نتفرج له كيعجبني في les vidéos تاعو الاولين كاع هاتيك عندهم مقالة هذوك تاع قدم واحد 6 سنين هكذا كلها، كي كان يديروه في la chaîne تاع نسيت وقيلا جزائرية ولا نسيت هذيك la chaîne اللي كانوا يعاقبوه، اللي كانوا يعاقبوا les vidéos تاعهم، ماشي فيديو شغل كان يريح في كرسي ويهدر قبل ما يتطور، قبل ما يولي يدير les vidéos، كان في la télévision كان يهدر كيما نقولوا. مع الاول كان يعجبني، من بعد بدا يتطور، بدا يدير les vidéos ب les moyens تاعو، ثاني les vidéos تاعو يعني شابين مع الاول، من بعد غير دخل فيهم الدين ولا يلبس هذوك تريكوات تاع I love Islam ولا عينه بالهضره هذيك تاعو تاع الاسلاميين ومنا، ولا ما عجبنيش ما نتبعوش. Déjà انا ما نتفرج كاع les chaînes تاع الجزائر، و je suis pas intéressé نتفرج les chaînes تاع الجزائر. انا les chaînes اللي عندي كاع les chaînes françaises ولا espagnoles، كاين نتفرج بزاف les chaînes allemandes. حبيت ندير les chaînes portugaises بصح ما كاش كيفاه، معليش. المهم نهضروا على الموضوع تاع الانتخابات. الانتخابات هذه البلديه اللي مش عارف شنو، déjà انا ما كنتش عارف كاع بلي كاين انتخابات حتى نهار اللي 4 العشيه كي شفت الفيديو تاع 3 ماشي اللي 4، نهار 3 كي شفت الفيديو تاع راني زعفان هذيك، من بعد بديت نحوس منها باه فهمت بلي يا ودي نهار الخميس ال vote. ما كنتش عارف كاع بلي كاين vote نهار الخميس، ما كنتش عارف كاع شنو ال vote هذا، رئاسيات ولا بلديات ولا champion du monde ولا ما تبعش السياسة، ما خاطيني السياسة، أنا تبع السياسة وشنو السياسة الهادفة ماشي السياسة الجايحة هذيك تاع راديو طوطوار من أنا ما تبعهمش. تفرجت الفيديو تاع DZ Joker، انا ما تفرجتش la vidéo تاع انستينا، je suis pas intéressé نتفرج les vidéos تاع انستينا، parce que انستينا بالنسبه ليا انسان تافه، ما نتفرجلوش، ما يعجبنيش، ما انسان ما نيش عارف علاه. Bon كاين عنده le droit يهدر، عنده droit يدير les vidéos normal، ماشي صافي كي ما يعجبنيش تسمى ما يعجبنيش، بصح عنده le droit يعني يدير les vidéos، عنده الحق يهدر واش يحب، في بلادو يهدر واش يحب. DZ Joker تاني يهدر في بلادو، ما نصوتيش ما منواسيش، واش يحب يهدر يهدر، ما كاش زعما يعني حاجه censuration، la censure هذه نحوها، ما كاش la censure في الجزائر، تهدر واش حبيت راك في بلادك يعني راك حر. وكاين بزاف ناس انتقدوه في المواقع الاجتماعيه، الفيسبوك انتقدوه، كاين اللي يسبوه، كاين اللي يعجبهم، كاين اللي كل واحد كيفاه. Déjà هو عنده بزاف. المتابعين. هذا انستينا، يعني ناس شباب صغار جايين للدنيا كيما هو صغير، فيها موقع 26 سنة ولا 27 سنة، يعني شاب باين بلي طموح وعنده افكار وعنده يعني les idées تاعو، وانا نشجعو باه يزيد يدير les vidéos. وشنو انا ما نحبش ننصح الناس، يعني نعطيلو هكذا افكار، ماذا بيا بعد ما يزيدش يدخل الدين في les vidéos تاعو، تسمى يهضر normal على المشاكل بلا ما يدخل الدين، parce que الدين دخلوه في السياسة، يتسمى هو كي يدخل الدين يتسمى يبان باللي زعما راهو يخلط في السياسة وماشي في صالح انستينا. يعني jeune جاي للدنيا كاين بزاف مواضيع يهضر عليهم، ويهضر على الدولة اللي حاب، يهضر على واش يحب، هو حر ينتقد الدولة، ينتقد كلش. بصح شنو ما يهضرش كيما نقولوا يدخل كيما نقولوا حنا في الجزيرية يدخل شعبان مع رمضان، تسمى يهضر على الحراقة ويجبد الحراقة ومنا. انا واحد من الناس عايش في الجزائر، عندي بزاف المشاكل العائلية، عندي بزاف مشاكل يعني معمر مشاكل، وانا بالك من اول الناس اللي كاره للجزائر، ماشي نكرهها شغل كره parce que كاين بزاف les problèmes ماذا بيا يعني، وكان زعما نصيب كيفاه نروح نكذبش عليك، بالك نسي زهري في بلد واحد اخر، بالك ننجح. قال لك اللي بدل المراح تستراح، normal. ما عجبتكش كيما نقولوا القعدة في بلاصة، بدل القعدة بالك تخرج عليك في بلاصة واحدة اخرى، ماشي لازم تريح زعما هنا في الجزائر، malgré بلادك تبقى تحبها من بعيد، ماشي لازم تكون فيها بها. ماشي كاع الجزائريين اللي راهم عايشين في الجزائر يحبوا الجزائر، هذه ما كاينش منها هذه كاع، parce que اللي يحب بلاصة ماشي لازم يعيش فيها. كيما انا par exemple نحب، كاين بلدان نحبهم jamais رحت ليهم بصح نحبهم، parce que الثقافة تاعهم تعجبني، يعجبني التفكير تاعهم، تعجبني يعني الموروث التاريخي تاعهم، يعجبني فيهم كلش، jamais انا رحت تما بصح يعجبوني. الجزائر تاني كاين ناس ماشي جزائريين بالك في اوروبا تعجبهم الجزائر، يحبوا الجزائر، ماشي يتفرجوا في اليوتيوب ومن تعجبهم الجزائر. الجزائر يعني بلاد كيما البلدان كاع هذيك تاع العالم، وفيها صوالح négatives، فيه صوالح positives. خلينا من الدولة هذيك خلينا منها، ما نهضروش على الدولة، parce que الدولة elle ne représente pas l'Algérie. علاه؟ parce que الدولة تتبدل، دولة ماهيش حتمية، كيما كان بومدين تبدل، من بعد جا شادلي بن جديد، ومن بعد تنحى، من بعد جا زروال، تنحى بوتفليقة، تنحى بوتفليقة يجي واحد آخر. تسمى ماشي هي الهوية تاع البلاد الدولة. والناس اللي يسبوا الدولة هي صح عندك le droit تسب الدولة، سبها تتخلص حياتك لا حبيت، بصح كاين عمل واحد اخر هو اللي داخل في la corruption تاع الجزائر. وشني هو؟ المجتمع، مجتمع ثاني corrompu، مجتمع corrompu، مجتمع فاسد. الناس هذو اللي راهم يحكمونا في الحكومة منين جايين؟ جايين من المجتمع، يتسمى normalement نلومو المجتمع، نلومو النظم التربوية تاع المجتمع قبل ما نلومو الحكومة، نلومو الوزراء. والمستوى تاع الوزراء كي زعما قناة النهار ولا قناة الشروق تروح تسقسي الوزراء والنواب وتقول لهم زعما ما هو اخر كتاب قريته، ماشي غير هما الجزائريين كاع ما يقراوش، هذه كيما نقولوا ثقافة سائدة، هذه ماشي غير النواب اللي ما يقراوش، الجزائريين كاع ما يقراوش. كان تخرج برا تسقسي اي واحد يقول لك ما نقراش، ما كاين اللي يدوح بك يقول لك قريت كتاب القرآن، تمسخر بينا، كتاب القرآن مش محسوب كاع هذا، واش ما كتاب قريته تقوليش كتاب القرآن. هادو الناس اللي راهم يحكمونا هذوما، الناس اللي راهم اللي فوطاو عليهم تاع البلديات ومن هذوك عندهم عقلية تاع المجتمع تاعهم، تسمى كي يحكم منصب وتلقاه يسرق، يدي ال budget وما يخليش، كيما نقولوا، ما يوعد الناس ومن بعد ما يلبيش الوعود تاعهم. كاين بزاف ناس، انا كنت نسكن في المدية، كاين بزاف ناس نعرفهم هكذا، نعرفهم شخصيا، من بعد يترشح لهذوك تاع البلديات ومن بعد غير يولي maire ولا تولي ما تلاقاش به، تولي كاع ما تلاقاش به، تعيط له في التليفون ما تحكموش. خطرة كنا قاعدين في القهوة، خرجنا من الخدمة، قاعدين نقصروا هكذا في القهوة، جا واحد ما نعرفوش انا، صاحب واحد صاحبي كان قاعد معايا، جا قاعد معانا، ومن بعد قلنا يا ودي عنده وقيلا 3 سنين 4 سنين، دخل في هذه تاع البلديات هذه، زعما ترشح مع واحد وبدا يدير la propagande تاع، جاب لنا هذوك الحفايس هذوك، زعما بدا يوزعهم هذوك الورق هذوك. قال لنا بصح مشينا صارحنا، قلنا له دوك كيفاه انت زعما كي تولي الاخر كيفاه، est-ce que صح تلبي كيما نقولوا دير الوعود تاعك ولا؟ قالنا انا 5 سنين هذه، قال لنا 3 سنين الاولى ليا. اش معناها ليا؟ تما باينه يا شكاره منا. قال لي ما تبقى هذيك العامين ندور للشعب، نخزر الناس اللي عطيتهم الوعود، نسي كيف. تما العقلية السائدة كاع المجتمع كاع داير هكذا، ماشي غير الوزراء ولا نحيرو. انا يعجبوني غاشي اللي يحيرو كي يشوفوا زعما واحد ministre ولا واحد مسؤول ولا واحد كادر ولا corrompu. مجتمع كاع corrompu، مجتمع كاع corrompu. وكنت يرحم باباك انت، normalement هذه كيما نقولوا حاجة جايحه كاع فيك، حاجة كاع جايحه كاع. انت واحد يكون يخدم حاكم poste، كيما راني قاعد راني حاكم poste في البوسطه ولا هذه الحاجة التالية كاع. خلينا من الاختلاس الاموال والسرقه، ما تشوف السرقة باسم الدين، او قاعد يأذن الظهر يسمع في ال poste تاعو، يضرب واحد نص ساعة يصلي من هنايا ويخلي الناس تستنى. يتسمى انت اللي عندك صوالح تستناه، هو اللي راح هو يصلي، في الفهمه تاعو راح يكسب الاجر زعما وراح يصلي لربي. est-ce que هذيك الصلاة مقبوله؟ je pense pas، je pense pas بلي هذيك الصلاة تاعو مقبوله. يروح يصلي يدير سكارة بعد كي تقولوا. وكاين غاشي بزاف جزائريين لا غالب عبيد تاع التخمام تاعهم، ما كاينش كيف يهضر معاه، parce que غير يهضر معاه يقول كنت نصلي. إيه من بعد ربك كنت تصلي، من بعد ما تصليش. انا في الاخر يعني جيت نقضي صوالحي، خدم لي كوارتي، من بعد عشية كي تخرج تروح للدار صليهم كاع، دبر راسك ولا ما تصليش ولا شرح لي فيك انايا. تما هو يعطل لك صوالحك، يروح هو يصلي الرب هذايا الربي، يعطل لك صوالحك وانت تبقى تستناه وما عندكش ال droit تسقسيه، وكي تسقسيه يجو كاع معاه راح يصلي راح. من بعد هذه تالية كاع، خلينا ما ديك تاع الدراهم وخلينا هذه تالية كاع، الصلاة تالية كاع، هذه تالية كاع. خطرة كنت قاعد رحت postuler في واحد الشركة با زعما با نخدم، كنا قاعدين في واحد العفسة هكذا يسموها salle d'attente، زعما ما salle d'attente لا والو، دخله دايرين صوفا هكذايا في الطريق ومسمينو salle d'attente. قاعدين هكذا، واحد كان قاعد قدامي داير يدو هكذا قاعد يستنى مسكين. جاز واحد من الاداره، باين بلي يخدم في الاداره، هذاك بنادم قال لك دير يدك هكذايا، ما تغزر فيه السيد. قال له علاه؟ قال له قال الرسول، بدا يهضر هذيك الهضرة هذيك. انا غزرت فيه هكذايا، كي غزرت فيه راح شغل فهم روحو راح. يا ودي روح روح، تهضر لي على الدين ولا روح. السيد خاطيك دير يدو هكذا، خليه دخل روحك تافيه. شنو عجبتني حاجة برك، كي تخدم في ال privé ماشي كيما عند الدوله، privé حاجة شابه، تكون صايم ولا تكون مربط. النهار تاع ملي تدخل 8 حتى 3 وتخدم، كاش هذيك تاع زعما تروح تصلي تاع ما كانش chef de service ni chef تاع ربايب، ما تصليش من 8 3، ما كي تخرج على 3 صلي ولا دير واش حبيت. انا هذه تعجبني في ال privé، بصح في الدولة لا لا، الدولة مخبي لك تاع الحصيرة في البيرو، وغير يأذن الله اكبر الله اكبر يروح يتوضا. مش كيف يتوضا، والله ماني عارف، كاع البلايص اللي كيتوضاو فيهم شي ماشي كاع تاع وضوء. يروح يتوضا، ما يجي يصلي، ما داير فيها صوب، داير حاجة مليحة. بالك كان واحد يحوس عليه باه يقضي له صوالح، جاي من بعيد، جاي من بعيد. انا كنت نخدم واحد البلاصه، غاشي نخدم في المدية، غاشي يجونا من الجلفه، جونا من بعيد، من الجلفه، من الاخر، يبقاو يستناو، يبقاو يستناو مساكن، يستناو نهار كامل غير بالك يسقسي هكذا سؤال برك ولا ويروح، ولا يحوس يفهم غير حاجة برك تاع ما با تاع 5 دقايق تفهمها له ويروح. مسكين يبقى يستنى نهار كامل. نعاودو نوليو للتشريعيات، لا التشريعيات، هذا ال vote هذا تاع البلديات. حنايا المواطنين الجزائريين يعرفون هذا، صحاب ال maire هذوما، صحاب الاحزاب هذوما يعرفونا في ال vote، تسمى حنايا ما نكزيستيوش، نكزيستيو غير في ال vote. باين لا باين، تسمى وليد خويا في عمره عام وكان تسقسي يقول لك ما فيهاش ما لا باين. تسمى حنا في الجزائر واش قراونا؟ قراونا تسمى الحق تاعنا ماشي حق انه on reçoit un bon niveau d'éducation à l'école، يعني يخدمونا جامعات بمعنى كلمة، يخدمونا les stades بمعنى كلمة، يخدمونا مستشفيات بمعنى كلمة، يعاملونا على أساس بشر وليس على أساس حيوانات. malgré الحيوانات وكاين بلدان واحد اخرين يعاملوهم خير من يعاملونا هذا تاع ال maire وتاع الاخر تاع رئيس بلديه. كي تروح زعما تخرج ورقة ولا تقول له هذيك البلدية تاعو، ماشي خدام فيها، تقول رزق تاع باباه، خليها له باباه. تما حنايا عندنا le droit غير في ال vote، ال vote هذا حق ماشي واجب، هذا حق. غير في المجتمعات المتخلفه اللي ردوا ال vote واجب. ال vote حق ماشي واجب. الواجب تاعك واش هي؟ انه ما ديرش الفساد في البلاد، كما نقولوا ما ديرش اعمال اجراميه، هذاك الواجب تاعك. بصح الحقوق تاع ال vote داخل في الحقوق مش داخل في الواجب. تحب تفوتي، تحب ما تفوتيش، واحد ما يدخل روحو فيك، تسمى حر نتايا. جدادنا في 62 ماتوا باه نكونو حنا احرار. normalement حنايا حرين، نحبو نفوتي، نحبو ما نفوتيوش، هذيك c'est notre droit. يعني خاوتي في بلاد القبائل، merci beaucoup، I love you، parce que عجبتوني بزاف. تما شفت قاعة الاقتراع كاع فارغين. وشني غاضني الحال برك، كاين شي بلايص كيما نقولوا isolés في الجزائر، في الولايات الجنوبيه، ما عندوش même بلاصة وين يفوتيو، تما فوطاو في الخلا، لانهم الصناديق تاع الاقتراع في الخلا، في الارض يجي vote. تما هذا نقص الاحترام للمواطن. المواطن في كاع تراب الوطن عنده مرافق كيما نقول البلديات، وكما نقولوا مقر البلديه، مقر وين تروح تلقى هذا الصوالح هذا. كاين les stades، كاين المستشفيات، كاين ماشي غير في الجزائر وضواحيها، parce que حنا كرهنا من العقلية ديك تاع الجزائر وضواحيها. يعني لا كنا حنا كاع جزائريين 48 ولاية ولا كانت 12 ولاية برك، قال لك 12 ولاية تخدم على 36 ولايه، تسمى les usines ومنا كاين غير في 12 ولاية في الجزائر، 36 ولاية منكوبه. est-ce que هذا عدل؟ normalement كاع الولايات جايين في الجزائر وعندهم الحق، يعني خدموا فيهم المصانع، خدموا فيهم الملاعب، مرافق الصحية، مرافق كيما نقولوا الترفيه. جيراننا تقدموا علينا، غبرونا كاع، حنا بقينا اللور، بقينا les mauvais élèves، هما ولاو les bons élèves. المروك وتونس، حسرة تونس فاتونا بواحد 40 سنة ولا 50 سنة. المروك ما تهدرش، كاع البلدان. المالي راه تتسقم، كان ماشي ديك بوكو حرام ويا حسرة كانوا خير منا. هذو مالي، النيجر منا عندهم عقلية خير منا. وشنو كيما نقولوا الحكام تاعهم كيما تاوعنا باينين، تما عندهم ديكتاتورية في بلادهم، بصح هما الشعب تاعهم محلب اكثر من تاعنا، عندهمش تحرش، ما عندهمش تحرش جنسي، ما عندهم والو. انا يعجبوني انا. وغاشي اللي يقول لك الافارقه، ولا انت وجنو الماني؟ انت suédois يا اخي تهدني. قالوا الافارقه، الافارقة هذوك لو كان تعرف l'histoire تاعهم، تعرف يعني كانت عندهم حضارة تفتخر انت تقول بلي انا افريقي. parce que علاه كي جاو الدول الاستعمارية، قبل ما تجو الدول الاستعمارية كانت افريقيا لاباس عليها، كانوا الناس عايشين normal. كي جاو الاستعمار ولا كاين الاستعباد، ولا الانسان الاسود الافريقي استعبدوه الاوروبيين، لان الانسان الاسود الافريقي اخونا في الانسانية. كي داروا تجارب علمية قال لك بلي الانسان يعني الانسان كيما نقولوا واحد ذو البشرة السوداء généralement عنده كيما نقولوا ال corps تاعو، la résistance تاع ال corps تاعو، كيما نقولوا ال métabolisme تاع ال corps تاعو هو اصح métabolisme اللي قال les métabolismes تاع الانسان. هما كيتو هذوك اللي يطرينيو musculation، تلقاهم la majorité تاعهم كاع يجو كيما نقولوا زعما calmes، يجو bien، ويجو يعني علاه؟ parce que المورفولوجيات plus واحد يولي كيما نقولوا corpulent، تسمى يجيب خبر بالقوة تاعو الجسمية، plus il prend conscience يعني في le fond تاعو بلي هو bon. الانسان en général عارف بلي هو ما كان والو قدام بعض القوى الطبيعية، malgré تزيد القوة تاعو الجسدية، ولكن داير في راسو بلي هو ما كان والو. زعما كي توقف قدام جبل ولا تقابل البحر كي يكون هايج ولا، انت ما كان والو قدامهم، تما انت صغير، malgré كي تكون خشين ولا رقيق. ولا انسان الاسود الافريقي، يعني انا نحب les Africains بزاف، نحب انا يعني الناس ذو البشرة السوداء. ويأسفني يعني واش رانا نشوفو في la télévision كاع، لا واش راه يصرا في ليبيا. كاين حتى جزائريين ومراركه راهم في ليبيا عبيد، يتباعوا كعبيد. تما شوف قيمة الإنسان وين وصلت. نتمنى لي يعني ليبيا هذو قطاع طرق هذا اللي راهم يبيعوا العبيد عندهم نفس العقلية تاع المجتمع، بعض المجتمع تاعنا. تسمى لو كان يصير كيفاه يولي يبيع الناس normal، شنو ما عندوش القوة برك تعطيلو سلاح كلاش يولي يبيع، خصو دراهم يبيعك normal. تسمى هذه راجعة للتربية تاع الشعوب الشمال افريقيا، تربية يعني قائمة على كيما نقولوا حنا في الجزائر القزول. الناس ما تستعملش العقل تاعها، الناس لازم لها يجي واحد يقول لك حنا شعب لازم لنا قزول، باش تشوف المستوى المنحط في la Suède. دوكا بالك واحد الوقت كانوا يتمشاو بها في وقت الفيكينغ بالك، بصح دوكا impossible واحد suédois يقول لك حنا نتمشاو بالقزول. الشعب اللي يتمشى بالعنف الجسدي ماهوش شعب، شعب مريض، لازم له كيما نقولوا لازم له les thérapies، لازم له يروح يتبع عند كاش طبيب psychiatrique ولا، parce que تا واحد normal انسان ربي يعطاك عقل ولا القوة العليا هذه ولا الطبيعة ولا على سبة امن نتايا عطاتك عقل، العقل هذا لازم تخمم به. كاين بزاف ناس يقول لك النساء هما ال faibles، non، النساء ماشي faibles، النساء forts علينا، parce que هما préservaw هذاك ال côté تاع المخ. تلقى المدامة مازالت محافظة على الحس الأنثوي تاعها، الحس الأنثوي يبوسيها باه تخمم. انت راك قاعد معاها هي تخمم في عام d'avance، انت تخمم غير كان فيه رجليك، تخمم غير في الماتش زعما بارصا حتلعب مع الريال، هذا ما كان تخممش واش كاين زعما غدوة، غير غدوة هي تخمم منا على عام هكذا. المجتمعات الذكورية علاه متخلفة؟ parce que تخمم بمنطق ذكوري، منطق ذكوري يخمم غير دوكا واش كاين دوكا. وكان جينا نخمو بالحس الانثوي، parce que حنا رجال ونساء، عندنا côté féminin، côté masculin. لو كان نخليو ال côté féminin تاعنا يهدر رانا يحصراه. نعاودو نوليو للبلدية، لل vote تاع البلديات ولا la vidéo تاع انستينا. انا je vous encourage باه تزيدو ديرو les vidéos، وان شاء الله تولوا professionnels تاع الصح، ان شاء الله تخرجوا يعني تروحوا لفرنسا ولا كندا، تولوا عالميين كيما اليوتيوبر تاع la France، تاع كندا، تسمى ولاو عالميين. ونتمناو يعني تابورديو les sujets اللي يهموا المجتمع الجزائري، parce que حنايا ما عندناش ثقافة تاع يعني ثقافة تاع الحوار. ماذا بينا في les vidéos تاعكم ديروا ثقافة تاع الحوار، يعني ومنين ذاك هضروا على بعض les sujets بطريقة جديه، parce que غير الضحك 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 ما عندنا ما نديرو بالضحك. so كاين مشاكل، يعني des vrais problèmes، ما كاينش كيف تضحك عليهم، لازم تتعامل معاهم بجديه. و j'espère يعني الجزائر تكون بخير، شمال افريقيا يكون بخير، وافريقيا والعالم. البارح كتبت publication تاعي بالعربيه، كاين بزاف، كاين واحد العباد جاو يسبو جاو. انا كي كنت نكتب بال français jamais يسبوني، c'est rare، des fois يجو هكذا. حتى كي ما تعجبكش publication تاع واحد ولا ما يعجبوش les vidéos تاعو ولا ما تتفرجوش، normal. كاينش واحد جا قال لك روح تفرجني بالسيف ولا abonner بالسيف ولا دير j'aime بالسيف. تما هذه توري لك المستوى تاع الغاشي اللي رانا عايشين معاهم، حتى في اليوتيوب ما يطرقوكش، يسبوك يجو. يا خويا، كيما انت عندك le droit تنشر الدين تاعك، تلصق هذوك العفايس في الحيط، في الخدمة وفي الدار ومنا، تلصق لي تا الاخر واش يسموه، كادر قد الدنيا مكتوب فيه لا اله الا الله محمد. انا راني عندي droit نهضر واش نحب، suis libre نهضر واش نحب انا. Je vous dis à bientôt. ارتوفات جيغاون لهنا افيك النظام ازولي مازيغ نمارا dans une prochaine vidéo. See you. وتهلا وخلاص، ايا bye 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 bye. اي.